السلام الخوت، ça va عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بزاف ديال les commentaires شفتهم على الفيديو اللي حطيت في الاول، قلت لهم ما عجبتنيش ديك الميمه، قالوا لي سير راك انت اللي عيان وراه هي اللي صدراتك. واخوتي اش نقول لكم، نحلف لكم بالله الا عاودت صونت ليا وكتطلب فيا وقالت لي نمشيو نسافروا لهونغ كونغ، قلت لها لا انا ما بغيتش نسافر معاك لهونغ كونغ. دابا راه قالت لي اجي بغيتك شي حاجة ضروريه، قلت لها راه ما عنديش الفلوس باش نجي عندك، صيفطات ليا باش جيت. المهم انا دابا كنتسنى عاوتاني، ما عرفت شنو بغاتني يا صاحبي، ما بغاتني تسكماني، ما بغات تسكماني عاوتاني. ايوا ندوقوها، نعطيوها السعادة ديال الفقراء. ها لا محقر بتاعنا، ما الحياة easy يا صاحبي، والله الا easy برا. المهم بقاو معايا الخوت. نطلع حيت جاتني لواحد الموطيل. 오로지 광주 14편을 통해서만 교역하게 했습니다. السلام. 관룡제 일부 통상 정책으로 نعطيوها شوية السعادة. اش ندير؟ نصيحة للشباب، ديما استعملوا كينة الراس. عندك كينة الراس استعملوها، راه مهمة باش تحافظوا على الحياة ديالكم وعلى وليداتكم باش ما تغلطوش. عندي كينة الراس مزيانة. Peace and love. This name is in Morocco we say تنين. Why? خود دابا عطاتني la carte guichet ديالها، قالت لي سير تقدى لنا شي حاجة نشربوها. المهم نمشي نتقدى شي لعيبات وهذا، راكم تما يلاه معايا لل store نتسنى السنسور. المهم الخوت باش نعطيكم نصيحة نصيحة نصيحة، راه شوف راه الناس كيهضروا bla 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 bla، انا راه كنشيري معاكم my life، ماشي حياتي كاملة، ولكن غادي نشيري معاكم حياتي كاملة، الخدمة اللي كنخدم، التماره اللي كنضرب، التيتيز اللي كنتلاقى. وانا خارج تا واحد الاوتيل هي اللي شداتو، هو اوتيل. المهم نمشي لل store الخوت، راكم تما. شوف الحياة كدور على جوج حوايج، قال لك صلي وصوم وكوي وعوم، صلي وصوم وكوي وعوم، صافي الصلاة صافي سالات الهضرة. وبزاف ديال الناس كيقولوا لي كتشيري المعاصي معانا، كتبارطاجي المعاصي معانا. انت اش من معاصي يا صاحبي؟ راه الحياة دايزة يا صاحبي، عيش life، عيش الحياة، ما حدك صغير، هتشرف ما تبقاش تنوض اصاحبي، الموتور ما غاديش يبقى ينوض اصاحبي. دابا ضرب التقبه الغوزيه وضرب التقبه القهويه اصاحبي، ما حدك صغير، التقبه الغوزيه والتقبه القهويه، فهمتيني؟ البنات هادشي اللي كيعجبهم، غفلها غفلها، ضرب لها التقبه القهويه وجي سولني. راه شوف ما كنهضرش على بنات البلاد، المغربيات ديالنا مربيات محترمات راسهم، داخلين سوق راسهم، ما يوصلوش معاك شي حوايج. كاينين بنات اخرين الله يهديهم كيمشيو مع السواعده ومع الاماراتيين، الله يهديهم، هادوك ما هضرش عليهم، هادوك الله يهديهم، الله يهدي ما خلق. هادو الاجنبيات دايزه فيهم، والله الا تدازه فيهم بالرب وما تحنش، فهمتيني؟ اللي طاحت في مقلة تخلى. دابا انا هادي المهم هادي حيتاش كتعاملني وفهمتيني، هي خلصت عليا الكرا، فهمتيني ال plan. ها ندخل ال store. المهم تقدى شي لعيبات ما نوريكم شنو تقدى، فهمتيني؟ هانت انا الشرابات هنا رخاص. المهم اخوتي انا تقديت دابا، نمشي اخويا نعيش الحياة السعيدة. I want to tell them something in English because I know they didn't understand the English because all my family from French. So in English I live my life. So I didn't care about them. That's it. حتى فينا هو هاد لوطيل؟ لا اهتم. الوالده، الوالد، خوتي، عايش الحياة ديالي. انا كذب عليكم؟ فهمتي؟ كنشيري مع صحابي المغامرات، الحياه. يا رب تغفر لنا يا رب. قال هذا خوت، خليتها كتركل. You like it? Yeah. He like it. She like it. ترى عندنا كانت What? I thought شادة ها you walk. شحال مكلخة هاد ختنا عيد، اخ قربت مكلخة. هما الخوت، تحياتي ليكم وعيشوا الحياة، life، enjoy the life، that's it. Look look my، صافي طفيت انا، ما نعش مزيان اصاحبي. تهلاو.